يعبر هذا الشيء عن بس نظام الذكوري بحد ذاته، كيف عم يقدر يمارس أساليب القمع تبعه على النساء. حطوها هنا جاي من رؤية نظر محض ذكورية. يعني حتى أصلا مين حط المعايير؟ مين حدد شو هي المعايير؟ هذا حريتها الشخصية، هيدول صفحاتها، هيدا جسدها.